في حراسة المرمى الرايس وهاب مبولحي. جماعة هذه التشكيلة اللي ما راش متبعني راه غير يشكل. راني داير فكرة تاع فريق يوسف بلايلي، درت فريق بيتكوفيتش. دخل الفيديو اللي فات تفهم. في حراسة المرمى الرايس وهاب مبولحي. ما تقول لي لا منا لا منا، الخبرة تهضر، الخبرة تهضر. ما تقول لا كبير لا في l'âge لا والو، نشتا قداه غادي يلعب coupe du monde. يستاهل الرايس وهاب مبولحي خير من لوكا زيدان. ها جا رانا رابحينهم 1-0. بسم الله. ظهير ايسر غادي ندير رباش مع شيخ طابوره، تفرج عليكم برشلونة يلعب في الافيش. شيخ طابوره مليح، جاي discipliné défensivement مليح، يطلع يهود مليح بزاف. هو يلعب ailier ويلعب arrière. انا ندير لعبه arrière، خصني arrière ما خصنيش ailier. Ailier عندي واحد غول، غادي يلعبها arrière. زير روحك صاحبي، زير روحك. دوك تعتبروا غادي كي تفهم التشكيلة وغادي تزيروه بسيف عليك. في l'axe غادي نلعب صهيب ناير، هذا شيخ تاع جماعة يلعب في كانغو، راه حاقره بيتكوفيتش. طوغا يجي وهذا ما يجيش. Surtout غادي نقول غادي نقدر هنا صهيب ناير، نقول له انا entraîneur معايا مدرب، انا هو غادي نقول له كيش طوغا، يقول لي oui c'est vrai mon frère. نقول له alors زير روحك زير روحك زير روحك في السطاد. هادو شغل كاع محرحرين هادو، انا فاش راهم عاجبيني كاع محرحرين، تما قاعد يحطوا قلبهم في ال partie. غادي ندير حدا توبا، توبا تاني حقرا بيتكوفيتش، شحال من خطره ما يعيطلاش ويقعد يطلق له الشرات في story. توبا توبا بيلي في السطاد، ما كان لا ستوريات لا والو. سطاد الحرب الحرب الحرب، كي تقدر قويري يعضه كاش ما يفوتش، ما يفوتش. جاني مخلي لك واحد غول في ظهرك، رايس وهاب مبولي هو اللي غادي يجي اليا غادي يلعب عطال. حبست غادي تقول لي هنا شكلتها رفيق عطال، c'est vrai عطال les blessures بزاف وكاع سيما موهبة مسخوط تاع بوله. جماعة انا درك ما خصنيش عطال يلعب معايا عام تاع بوله ولا انا غير ال partie يزير لي يروح نربحو بيتكوفيتش. Arrière droit ساهل ندو بالغالي من بعد، خاطر من بعد كي نربحو فريق تاع بيتكوفيتش يولي قادر ندو لهم جواره من عندهم صاي. خاطر حنا اللي غادي نروحو coupe du monde، حنا اللي نديرو القائمة. خليني ندبر راسي يلعب معانا عطال غير ال partie، مش حابة doubler ودخل للسطاد كان لا blessé لا والو، ندبر راسي. في وسط الميدان اسماعيل بن ناصر، اسماعيل بن ناصر انا شغل اسماعيل بن ناصر هو اللي زاد حفزني باش ندير هذه المباراة. قال لهم والله راني اشعر بالاحباط ومن ماما ما يديرهاش وماما يعيط لي. قلت اسماعيل بن ناصر دوك انا ندبر راسي، غادي نديرو partie وبينوا لنا. تما اسماعيل بن ناصر officiel غادي يخرج l'homme du match، officiel officiel مع اللي راه محرحر وكاع. لا هذا مع زروقي في الوسط، لازم مع زر. هذا مع زروقي في الوسط، شكون لا impossible. جماعة اسماعيل بن ناصر يلعب titulaire غادي ياكلهم في الوسط، خاطر déjà راه محرحر محرحر. حدا ندير عادل عوشيش، شيخ تاع شوف ما نقولش نقول لك شيخ تاع بوله، تدخل كتب عوشيش اسمه عادل ياك ولا المهم كتب عوشيش في التيك توك ولا في اليوتيوب ولا تفهم. جماعة هذا استاذ تاع بولو، هذا مع زروقي في الوسط لا ياكله لا ياكله، هذا مع زروقي لا ما كاش. جماعة دخل كتبها تفهم. ايلان قبال surtout ايلان قبال، ايلان قبال meilleur joueur داخل في التشكيلة المثالية تاع ال Ligue امشي معيط له لعبها 10، انا ما لعبش ailier droit، عندي ailier droit صحيح لعبها 10، يلعب 10 meneur de jeu شيخ تاع بولا يدبر راسه. وثاني هذا راه محرحر راه محاقرينه بالتالي، جايب غشيمي جاب حاج موسى ما جابهاش ومحرز كاع ما جابهاش. تما انا غادي نهضر معاه نقول له alors prouve-le dans le terrain، merci bonne chance، عيدك مبروك. بلومي ailier droit هاي بيتكوفيتش بدا يخاف. صدقني غير نعطوهم 4 ماني نعطوهم 4 4 4 4 بسهولة تامة. شاد التشكيلة نعطيه 4 4 طاف طاف منا معني انا في ال vestiaire خطاب تاع كي ماشي تشكيله ماشي tactique ولا يا جماعة زيرو راكم. هذا بيتكوفيتش حقركم بينوا له يدخلوا محرحرين. مثالي انا نضرب لهم خطاب واعر تاع حرب. بلومي راه يطرطق فيها سيتي بغداد بو نجاح راس حربه ولا عمي يقول لي عض شتا بونجاح كي موالف يلعب على l'équipe nationale جا راه داير هذا. غادي يقدر ماندي عضه منا ماندي هادي هاتريك مضمون. شوف هاتريك مضمون بونجاح بلا ما تهضر عليه، هاتريك مضمون. الو بابلو خصني طاف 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 من بابلو يلبس صباط تاع بوغلا طاف يجيب سروال جين يربح. بابلو بابلو بسروال جين يربح، بسروال جين بسروال جين وبيرك يربح. متالي كاع ما تبقاش كطلع الهضرة، هذا هو تاع بول. في الدكة ياسين ابراهيمي يدخل deuxième mi-temps يشد لينا البوله، كنا ضاربينه بهذيك 3 ولا 4. ياسين ابراهيمي يقول يزعق على مو بلايلي un deux كاع تعرف. بدر الدين بوعناني الشيخ تاع بوره تاني، هذا بالك بلومي ما يكونش مليح ولا هذا بدر الدين بوعناني normal. ادم زرقان يقدم في موسم خرافي مع سان جيلواز، اللي ما يعرفش البوله ما يقعدش يبعرر عليه في les commentaires، راه داير عام شباب غادي يخليه في البنك. حماد عبد اللي جماعة هذا قادر لعبه titulaire بلاصة عوشيشه. غادي من بعد كي ندخل vestiaire نخمم نشوف لي حار فيهم اللعبة، parce que حماد عبد اللي هذا العام ما لعبش بزاف مع مارسي، لعب يا درتها في البنك. شي هو ثاني مليح، وعادل عوشيش يعني شيخ تاع بوله في زوج مليح، قادر نلعبهم، قادر نلعب واحد فيهم، قادر نلعبهم في زوج ما تحسيش.